السلام عليكم خوتي المشاهدين، مرحبا بكم معايا في قناة مطبخ شيف ناديه. انا جيت نديكم معايا باش نوريكم ملي كنشري الورقه، باش نوريكم على حسب ال rond-point د الرينكون الاولاني غنزلو غندخلو على الشمال، وهاد الحومه كيقولوا لها الحومه د الواد. خليكم معايا حتى نوصل ان شاء الله. كنهودو نيشان وكنرجعوا على اليمين. انا ملي سقسيتوني على الورقه، والورقة بلا ما نشكركم هي اللي كتشكر راسها، زعما الصراحة مزيونه. وانا هو دمر ال commande ديالي على حسب هاد الورقة بال commande كاينه. كنجبروا في الشوكة كاينه المدرسة خوارزمي، وكنهودو نيشان، باقي ما وصلنا حتى نوصل ومن بعد غنوريكم عاود الحومه فاين. ملي بقيت هواده انا غنصوركم كيفاش هاوت، ومن بعد كنجيو ها هي الدخلة قدام هاد المفروشات كيبيعوا التلاموط والاثاث. وفي هاد الدرب هذا نطلعوا، ها هي الدار، الباب الاولى الثانية. انا جيت مور الورقة زالت تبارك الله. شوف كاين ال commande، يعني ماشي غير عاد تجي تعدل النمرة د التليفون وعاد تعيطوا حتى تعطيكم ال rendez-vous، يعني قول فوقاش عاد تجيكم. يعني انا سقسيتها قالت لي ماشي غير جيو عدل، زعما اللي يجي غنعدلو خص بال rendez-vous. هادشي اللي كاين الحبايب ديالي. وغنشارك معكم واحد laiterie كتجبن عادي البقار مزيون مجبنه، عند جبن حلو مزيون، بيضة بلدي، الحليب عادي، حليب البقر ياك، كتبيع اللبن البقر، كلشي عندها ما شاء الله. هادشي نقي ومزيون، ومع رمضان زعما الصراحة هادشي كيشاهي ما شاء الله عليه، النقاوه والمعاملة بجوج. المطعجه في الحومه الواد، شارع واد المخازن. زعما الصراحة عندها كلشي مزيون. بغيتو تعملوا مجبنه اجيو عندها. هانتوما الحبايب ديالي، انا هوت نرينكم ووريتكم فين كاين الورقة. تبارك الله ما شاء الله، واخا تعدلوها في الفريغو ما كيوقع لها حتى شي حاجة. تبارك الله غزاله الصراحة. تبارك الله ما كيوقع لها حتى شي حاجة. هانتو كتشوفوا دابا هادي واخا نعملها في الثلج ياك، وعاود كنجبدها كنخدم بيها، زعما ماشي مشكل تعملوها في الثلج. هانتوما تبارك الله غزاله الورقة، خفيفة و يعني الصلع النبي كيبان يدك منها. هانتوما كتشوفوا غزاله. انا هاد الورقة كتعجبني بزاف وكنخدم بها، وكتقسيوني نتوما ملي كنجيب الورقة، وانا وريتكم ملي كنجيبها. لبيت الطلب ديالكم وجبرت الطويجنات سيدنا رمضان ان شاء الله. عجبوني رمضان، عجبوني في واحد الفران بلدي تما في الحومه كيبيع الطواجن. هانتوما كتشوفوا تبارك الله غزلان طويجنات رمضان، هادشي اللي كنتشاهاو غير طويجنات. ان شاء الله اللهم بلغنا رمضان ان شاء الله يا ربي. وشريت الجبن، عند الجبن كيحمق ديك المراة. انا وريتكم ماين، ماشي اشهار، يعني غير يعني الانسان نتعاونوا مع بعضياتنا. عند الجبن مزيون، حتى المجبنه مزيون. انا باقا ما عدلت المجبنه وماشي مشاركة معكم ان شاء الله. عند اللبن وعند الحليب، يعني كتبيع الحليب طبيعي. وعجبني عند الجبن د المعاز وعند الجبن د البقر، وحلو المذاق ديالو حلو. المجبنه كيجي تبارك الله مزيون. ايوا صافي، هادشي اللي شاركت معكم. ودابا يلاهم معايا للمدينة. باقي خصني شي سخره باش نسخر، خصني جنجلان وخصني شي مسائل اذا السخره د الدربقه ما تقديتها، وعندكم معايا. واليوم ما كاين غير السخره. انا كيعجبوني هاد الاجواء، وكيعجبوني بزاف هاد الاجواء. كيقرب سبحان الله رمضان، دائما كيعجبني نخرج ونمشي نشري، واخا باقا عيانه شوية، بالحق الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كاين الحبايب ديالي، وعواشركم مبروكه، ويلا معايا. جميلة حق. هذا بشحال كتبيعو؟ هذاك يعمل 30 درهم. 30 درهم، مزيون. ها وصل عندي مزيون. عليكم السلام ورحمة الله. حتى الحلوى المقروط كلشي مزيون. انا الحبايب ديالي رجعت معكم باش نبين معكم المشتريات اللي شريت. ما شاء الله، وصل على النبي، راه كلشي طلع والغلا، الله يكون معنا وصافي. الصفوف طلباتو لي ال cliente ديالي، جبت اللي غنعمل السفوف ديالها، زعما ماشي بحال السفوف ديال اخرين، السفوف ديالها مختلفين. المهم غنبدا معكم بجنجلان. هنا عندي 2 كيلو د الجنجلان، جنجلان بلدي كيعمل 70 درهم، الغلا تبارك الله. وكاين هولانديسه كتعمل دابا 100 درهم. الحق الصراحة عاود الخدمة بها كتجي لذيذة ومزيونه، زعما مع ال client ديالك ما تقدرش تعمل شي زبدة اخرى. وطبعا السكر glacé معروف. وجبت التمار باش نشارك معكم واحد المعسلات كيجيو مزيونين. التمر هذا مزيون حتى للماكله، كيعمل 30 درهم. والورد باش نعمل finition، الورد الحر. هانتوما كتشوفوا تبارك الله طري غزال تبارك الله. لوز effilé واللوز الاثمنه من 65 درهم وانتي طالعه حتى 90 درهم حتى 100 درهم، يعني كل حاجة بالثمن ديالها. كاين البلدي كاين الرومي. النفع البستاني والنفع هذاك العادي كاملين مزيونين. والصوجه وإلان قرفه بلديه اللي طحنتها على حسب الماكينة. هنايا صعيب باش طحنا، خص الماكينة. وهذا الكتسان نتوما كتشوفوا، خصني هادشي كامل باش نقية. وهذا حب الرشاد حتى هو عاود باش نعملو في الصفوف. هادو ثلاثة د الكليانات ديالي كيطلبوا بهاد المقادير هادو، ويا اخرين بالصفوف عادي. السميده باش نعدل معكم المقروط. وهذه المسكه الحرة وزعفران شعره ومسكه الحرة وهذه كوزه. المهم انا باقي لي عندي في الدار، ولكن فيما كنخرج من السخار كنزيد باش ما نبقاش واقفة عليهم. وهذا زيت السمك، وهذا السجاد المحر. هادو مزيونين كيجيو ضروري كنخدم بيهم. عندي جوج د كيسو، هذا موتزاريلا وهذا كيسو احمر د التاج، كيجي فيهم ديك التعليكه في الملح مزيونه. وهذه حبه حلاوة، كلشي طري. هذه عاوتاني شاسيه د السكر د الزهر. وهادو عاوتاني باش نشارك معكم واحد الملح. ما كاين غير الملح والمعسلات. والشعريه الصينية كنخدم بهذه وكنخدم بهذه، كل مرة كيفاش كنخدم. الصراحة كاملين مزيونين، كاملين مزيونين، ماشي الفطر الاسود حتى هو. كيكون فيه شوية د التراب، ولكن كيجي الصراحة في المذاق مزيون. وهذاك الكيمون بلدي باش نقيوه وداك الشيء، والخل ضروري الخل، والغزاله ديالهم الاميرة د الامراء الزيت، والزيت من الشباكيه. المهم انا دائما كنجيب الزيت وهذا على حسب ال client، ولكن انا دابا بغيت نشارك معكم ونقول لكم زعما شنو كاين في السوق. السخره غالية وصافي. الحبايب ديالي، هذه السخره المشتريات اللي شاركت معكم باش نبين معكم واحد المعسلات، وباقي ان شاء الله عندي المملحات. والله يرزقنا ويرزقكم ويرزق جميع المسلمين، وعواشركم مبروكه. وصافي يا الحبايب ديالي، هادو هما المشتريات اللي شاركت معكم. في الجراد د التمر طلعت حتى للمدينة باش كنشري التمر وكنفورو، كنقولوا حنا كنبخروه، باش كنعمل شي انا ديك المعجون ما كنعملوش. كيعجبني التمر على اليد حتى كنزولو العظم ونعدلو. صافي الحبايب ديالي، هذا هما المشتريات اللي شاركت معكم. السلام عليكم، فيديو المقبل ان شاء الله.